أفغاني المولد، فارسي الأصل، تركي النشأة. ولد في عهد كانت الحضارة الإسلامية فيه تصارع الموت، مزج آلام الطبيعة بآلام البشر، وحظي باهتمام بالغ شرقا وغربا. أحد أهم المتصوفين العظام في تاريخ الإسلام، ويعرف بأنه والد المولوية. قالت النصارى: نحن فهمنا عيسى أكثر بمولانا جلال الدين. وقال اليهود: نحن فهمنا موسى أكثر بمولانا جلال الدين. وقال المسلمون: ربط الرومي بصرنا بأرواحنا ووصلها بالله. فمن هو جلال الدين الرومي؟ وهل هو شاعر أم عالم أم فيلسوف؟ ولماذا كل هذا الجدل من حوله؟ كل حياتي عبارة عن 3 أقوال: كنت فجا فنضجت فاحترق. يعرف جلال الدين الرومي بأنه من أكثر الشخصيات إثارة للجدل. اختلف كثيرون حوله بين مكفر ومعارض ومحب ومبجل، فيصعب تحديد ماهية هذا الرجل وفهم أفكاره وأشعاره التي تجمع الدين والفكر والفلسفة، المتناقضات التي قلما يستطيع أحد جمعها معا. حتى ولادته جاءت في أوج إحدى أشرس الحقبات في التاريخ، فترة الغزو المغولي الوحشي للعالم في القرن الثالث عشر، حين تعمد جنكيز خان تدمير الحضارة الإسلامية، وعاد المسلمين ودمر بلدانهم وأحرق مكتباتهم ومساجدهم وأعدم شيوخهم. في تلك الفترة تحديدا عام 1207 شهدت مدينة بلخ الواقعة اليوم في أفغانستان ولادة محمد بن حسين الخطيبي البلخي، الذي عرف لاحقا بجلال الدين الرومي. وكان والده المعروف ببهاء الدين ولد، والملقب آنذاك بسلطان العلماء، أحد أشهر علماء وفقهاء بلخ من أصول فارسية. عرف بهاء الدين بجرأته وقوله للحق ومواجهته للسلاطين والأمراء. وما أن بلغ جلال الدين 5 من عمره حتى قرر بهاء الدين ترك مدينة بلخ، واستقرت رحاله فيما يسمى آنذاك ديار الروم، وهي تركيا اليوم، التي منحت جلال الدين لقب الرومي. وخلال هذه الرحلة التي دامت 13 عاما شملت مكة والمدينة والشام، تعرف جلال الدين على شتى العلوم الدينية والدنيوية، حيث تعلمها على أيدي والده ومشايخ آخرين. وأخيرا استقرت العائلة في قونيا، حيث قبضت روح بهاء الدين، وقد حزن جلال الدين على وفاته كثيرا. نحن ارتحلنا فسلام على الباقين، فلا بد للمولود أن يموت. وإن كنت فريد عصرك والمشار إليك في البنان، ففي يوم ما ستغادر هذه الدنيا وترحل، كما غادر من قبلك ورحلوا فردا فردا. بعد وفاة والده تحمل جلال الدين مسؤولياته، واستزاد من معارف أستاذه الجديد برهان الدين المحقق الترمذي، الذي أرسله إلى الشام، حيث قضى أعواما بين حلب ودمشق ليستزيد من علوم اللغة والدين، وليعود إلى قونيا وقد بلغ مرتبة في العلم والمعرفة والنضج جعلته مؤهلا لتسلم مكان أستاذه، ليصبح شيخ قونيا ومعلم أهلها الأول ومرشدهم وملهمهم. لكن صدفة كانت خيرا من 1000 ميعاد غيرت ابن الرومي للأبد، فتبدل الأستاذ والإمام والشيخ في عيون الآلاف من مريديه، حين سطع ذلك الرجل الغريب شمس الدين التبريزي، الذي جاء إلى قونيا مدينة الرومي. وفور لقائه اعتكف معه الرومي عن الجميع، وأقاما معا في عزلة لشهور وقيل لأعوام. تساءل خلالها أتباع الرومي عن شيخهم، وانقلبوا على الغريب الذي سلبهم مولاهم وأنساه واجباته والتزاماته نحو طلابه وأبناء مدينته. كانت لحظة انتهاء خلوة التبريزي بجلال الدين هي لحظة ولادة جلال الدين الرومي العاشق، فقد قلبته تلك الشهور من فقيه وعالم دين وواعظ إلى شاعر متصوف وفيلسوف، هجر التدريس ونفر من الناس،
وخرج إليهم بهيئته الجديدة وأفكاره الجديدة. ويصف الرومي حالته تلك قائلا: عندما اشتعلت نيران الحب في صدري أحرق لهيبها كل ما كان في قلبي، فازدريت العقل الدقيق والمدرسة والكتاب، وعملت على اكتساب صناعة الشعر وتعلم النظم. هل كفر الرومي بالله؟ كثيرة هي الخلافات التي اشتعلت حول جلال الدين وأفكاره ومواقفه وبشكل خاص أشعاره، لكن أبرز نقاط الخلاف حول جلال الدين تتركز في 3 نقاط ما تزال مواضعا لنقاشات الكثيرين. أولها حول إن كان الرومي مسلما متدينا حقا، ويعود سبب هذا الخلاف إلى أشعار الرومي التي تحمل معان كثيرة عند تفسيرها، مثل عباراته: ما التدبير وأنا نفسي لا أعرف نفسي، فلا أنا مسيحي ولا أنا يهودي ولا أنا مجوسي ولا أنا مسلم ولا أنا شرقي ولا أنا غربي. وأيضا قول آخر يخاطب الله فيه قائلا: مسلم أنا ولكني نصراني وبرهمي وزردشتي، توكلت عليك أيها الحق الأعلى فلا تنأ عني. فبينما يرى البعض أن عبارات كهذه هي عبارات صوفية بمعان إيمانية عميقة يعتبرها البعض كفرا، أيضا أثار الرومي غضب الكثيرين بنظرية وحدة الوجود التي يؤمن بها، والتي تعني أن العالم هو الله والله هو العالم، بينما رآها المدافعون عنه مجرد نظرية روحية توصل الصوفية إلى أعلى درجات التصوف. أما القضية الثانية التي أثارت الغضب على الرومي أنه وقف إلى صف المغول الذين أذاقوا المسلمين والعرب الويلات آنذاك، وحاربوا الإسلام وتعمدوا طمس الحضارة الإسلامية، لكن الرومي مدحهم واحتفى بهم، وجمعته علاقة طيبة بأشهر قاداتهم، إذ قال عنهم ذات مرة: تقبل الله تضرعهم، لم ينصرهم الله ويعلي أمرهم لقوة في أنفسهم، بل بعون منه جعلهم الأعلين. كذلك من الأفكار التي أثارت السخط والجدل حوله أفكاره عن وحدة الأديان ودعوته للتسامح، الذي اعتبره البعض تفريطا بالدين، إذ دعا إلى المزج بين الأديان في كل المجالات ودون حدود، فاتهم بأنه يحاول إذابة الشخصية العربية الإسلامية. جيش من المحبين. نعم، الرومي أحد أكثر الشخصيات إثارة للجدل، لكنه أحد أكثر الشعراء انتشارا وتأثيرا، ويعتبر من أكثر الأشخاص الذين ألفت عنهم الكتب والمصنفات، خاصة عن مدرسته الصوفية في الغرب، حيث حظي هذا الشاعر المتصوف بشعبية فريدة في الغرب، حتى أن اليونسكو أعلنت عام 2007 عاما للاحتفال عالميا بالرومي، وذلك بمناسبة مرور 800 عام على ولادته. وفي الواقع فإن أسباب إثارة الجدل حوله في الشرق كانت شعبيته في الغرب، إذ اعتبره المستشرقون رجلا فريدا بتكوينه الثقافي، ومنهم من شبهه بالموسوعة الثقافية، وأنه لفت الأنظار بالإنسانية التي تسمو في أشعاره وانفتاحه على كل الديانات، حتى أن الممثل الأمريكي المشهور ليوناردو دي كابريو أعلن عام 2020 أنه في صدد تصوير فيلم يجسد فيه أبرز شعراء الصوفية الإسلامية جلال الدين الرومي. وعام 2007 وصفته الBBC بأنه أكثر الشعراء شعبية في الولايات المتحدة. رقصة الروح. لم يقتصر إرث جلال الدين على الكتب والثقافة، بل جسد المولوية، رقصة تصل الروح بباريها وتجعل الجسد يتمايل شوقا لمن هو أعلى من الكون. وقد ابتدعها مصادفة حين كان يسير عصر أحد الأيام في سوق الذهب بقونيا، فلامست مسامعه مطارق الصائغين تطرق وتطرق في تتابع متناغم، فسرح فيها وقد أغمض عينيه، ثم أمال رأسه على كتفه الأيمن ورفع يده بمحاذاة رأسه،
ثم بدأ يدور على وقع المطارق، والصائغون يزيدون الطرق وهم يرونه وكأنه قد طار بروحه عاليا. في تلك اللحظة ولدت رقصة المولوية، وهي نوع من الرقص الصوفي ما يزال موجودا إلى اليوم، يرتبط بالذكر ويرتكز على الدوران حول النفس. ويقول الصوفيون أنهم في دورانهم هذا يسعون نحو الكمال المنشود، ويقال إنه اقتبسها من دوران الكواكب حول الشمس. كل المجرات تدور ونعيش في عالم يدور دائما، فلماذا أنا لا أدور؟ عام 1273 ضرب قونيا زلزال كبير، تضرر منه ابن الرومي ومات بعد أيام فقط في 17 من كانون الثاني، تاركا إرثا كبيرا من المواعظ والحكم والأشعار، أهمها كتابه المثنوي الذي يعد أعظم كتب الصوفية على الإطلاق، حيث كتبه الرومي بالفارسية وترجم إلى معظم لغات العالم. وقال الرومي عنه: المثنوي أسطورة ومحاولة فهمه رجولة. وفي حياته كتب الرومي أكثر من 80,000 بيت شعر، منها 24,000 في المثنوي، كتبها جميعا بلغته الأم الفارسية، وكان لها تأثير كبير في العالم الإسلامي. هكذا رحل العارف المحب المحبوب، ومشى في جنازته المسلمون والمسيحيون واليهود، وبقي إلى اليوم رجل متفرد عرف عشقا لم يعرفه عاشق من قبله، حيث قال: وفي بحر العشق ذبت كالملح، لم يبق كفر ولا إيمان، لا شك ولا يقين، يشع في قلبي كوكب تختبئ فيه السبع سماوات. وفهم الله في صورة بعيدة عن كل خلقه، فيقول: أنت تبحث عن الله، وهنا تكمن المشكلة، كيف تبحث عن من هو فيه؟ وذاق حبا ليس كأي حب. أنا لو كنت قرينا للحبيب لكنت كالناعي، أبوح بما ينبغي البوح به، لكن كل من افترق عمن يتحدثون لغته ظل بلا لسان، وإن كان لديه 1000 صوت.